هاي جايز واتساب. انا بس انت بعمل فيديوز عن ازاي نلاقي الستايل بتاعنا وازاي نلبس لو احنا بتيت وازاي نبني دولابنا صح وعن الهدوم المستعمله وعن اي حاجه ليها علاقه بالفاشن عموما. فلو انتم مهتمين كملوا فيديو النهارده عن 8 او 7 اطقم كده هنعملهم للخريف. عارفه اني اتاخرت في الفيديو ده شويه بس انا جبت الكرومه وما عرفتش اتعامل معاه، ما لقيتلاش في البيت، فقررت ان انا برضو هصور الفيديو مهما يكن هصوره بطريقه مختلفه شويه. كل الاطقم اللي هتكون في الفيديو كلها من الهدوم المستعمله معانا، بس البنطلونات الجينز دي شاريها جديده والشوزات طبعا والشنط. الشوزات والشنط هقول لكم برضك جايباها منين، لكن كل الهدوم كلها هدوم مستعمله وحاولت ان انا ادمج بين قطع صيفي وقطع شتوي وشويه قطع كده خريفي خفيفه. الفيديو يعجبكم وتستفادوا منه، وما تنسوش بس تعملوا سبسكرايب للقناه وتفعلوا الجرس وتشيروا الفيديو لاصحابكم. لو استفادوا تعملوا لايك للفيديو علشان يظهر بسهوله، عشان يظهر والقناه تكبر بسرعه. نتكلم كتير، يلا بينا نبدا. ده اول اوتفيت معانا، التيشيرت دوت على صوف شويه وبنص كم وسويت بانس الجديد اللي كان فيه السيرف هول، وده بلوفر من الشتاء اللي فات. طبعا انتوا ممكن تغيروا التيشيرت عادي يبقى صيفي او سويت بانس بشكل مختلف. والشوز والشنطه من ديجافو. انا بحب الشنطه دي جدا عشان فيها اكسسوارات كده فبتغير شكل الاوتفيت، والشوز ديت على ستايلي جدا. انا كنت لابسه نفس الفورمولا دي بس بشكل مختلف شويه، هنزل لكم الصوره بتاعته. برضو كنت مغيره في الكوتشي، كنت لابسه كوتشي بدل الشوز وكنت لابسه سويت بانس شكله مختلف. بحب الفورمولا دي وبحسها كاجوال قوي وعمليه في الخروج بالليل. وتاني اوتفيت معانا هو السويتر فيست والتيشيرت الابيض او اي تيشيرت عموما. البنطلون ده لسه شارياه بس ده احلى تاني بنطلون جبته في حياتي، وعايز اتأثر سيكا تقريبا، وعملت ضفاير عليها علشان يعني نوع من انواع التغيير كده، ولبست التوت باج عشان يبقى كاجوال. حاسه ان هو بردك اوتفيت حلو ومناسب لو رايحين الكليه او رايحين دروس الصبح بدري ولسه الجو حر، يعني ما مش في فترة اللي هي بعد الظهر اللي هي هنحس ان احنا سقعانين. البلوفر دوت او الفيست دوت هو كان بلوفر وقديم عندي من من زمان قديم عندي من زمان وانا قصيته وبقالي 3 سنين تقريبا او سنتين بلبس فيه، بس بحبه جدا وبحب السايز بتاعه عشان هو وسط مش كبير ومش صغير. تالت اوتفيت معانا او تالت فورمولا معانا هي البيزك تي والقميص الابيض والتيشيرت عليه مخطط كده. انا اخترت المخطط عشان يبقى تغيير شويه. طبعا كله يعتبر بيزك، حتى الوانه بيزك، وبرضه تقدروا تغيروا بالالوان والاشكال اللي تحبوها. يعني ممكن تلبسوا تيشيرت باترون وتلبسوا القميص ساده والبلوفر ساده، ممكن تخلوا اللي من فوق مشجر واللي من تحت ساده، ايا يكن، وتغيروا بردك شكل البنطلون. هما تقريبا هتلاقوهم في كل الفيديو يعني. وكل بردك الهدوم اللي من فوق ديت هدوم مستعمله كنت شاريها قبل كده الصيف اللي فات، والبلوفر ده او التيشيرت دوت من الشتاء اللي قبل اللي فات. حاولوا انتوا بتحطوا حاجه على كتافكم زي كده تكون اوفر سايز شويه عشان تحسوا ان هي محتضنوكوا كده، ما تحسوش ان هي كل شويه تقع والجو ده. يعني دوت عشان اوفر سايز، فحاسه اللي هو مظبوط على ظهري قوي، يعني كانه هو حاجه كده بتتحط على الظهر. البنطلون ده كان من ديفاكتو وكان من الصيف اللي فات برضو، والحزام كان متزنق عادي جدا. وتالت اوتفيت معانا مفهوش حاجه، هو كروب توب عادي. الكروب دوت برضك كان مستعمل وخامته على قطن، بس هو شكله كده عشان مضافر بيدي ايحاء ان هو سوق، بس هو على قطن. والبنطلون لسه شاريه جديد. البنطلون ده من جاستس بير اللي اسمه ميسيس ليلي، اللي انا مش عارفه هو انهي اسم فيهم، بس هو انا جايباه من الفرع اللي في الهانوفيل عندنا. حلو جدا، وعاملين خصومات اليومين دولت، بدل 400 جايبه ب 360. حلو جدا والسايز بتاعه جميل جدا يعني. والشنطه اللي بحبها وبلبسها على معظم الهدوم، الشنطه دي عندي بقالها 2 تقريبا لحد الان بلبسها وبحبها، بحس ان لونها بيمشي مع اي حاجه جنسات. ولبست سنيكر ابيض والحزام اسود. اللون الرصاصي ده مش احلى الالوان عليا، ان انا حاسه ان هو مخلي وشي شحب شويه فمش هجيبه تاني يعني. بس الشكل العام يعني للاوتفيت حلو وعجبني. انتوا ايه رايكم؟ في الفورمولا دي تقدروا تبدلوا التيشيرت باي تيشيرت خريفي حلو عندكم. وهنا في الاوتفيت دوت انا بخرج برا الكومفورت زون بتاعتي شويه وبلبس بنطلون قماش، وهو بيدي وزن سيكا، يعني سيكا كده صغيره. بس بحس ان الشكل العام بيدي شكل شيك حتى لو احنا لابسين حاجه بيزك او من فوق زي التيشيرت اللي انا لابساه دوت. التيشيرت دوت كنت جايباه في السيرفت هول الاخيره بتاعه الشتاء والخريف ب65. هو حلو جدا بالنسبه لي وبحبه رغم ان كمامه طويله شويه، بس هو بيمشي معايا مع حاجات كتير جدا او اوتفيتس كتير جدا.
والبنطلون ده هو مش احلى حاجه، بس انا كنت جايباه اخر الصيف اللي فات ب45 او الصيف اللي احنا فيه ده، وهو خامته بوليستر، فانا مش حاسه له اقيم حاجه، ولكن كتجربه ان انا اجرب فيه يعني حلوه البنطلونات القماش عليا ولا لا. فهو حلو. انا لسه عايزه ادور على حاجه تكون مناسبه اكتر للشيب بتاعي او خامه تكون احلى ويبان ان هو اشيك، ولكن ده شويه قدام بقى او لما تقع في ايدي حاجه وكده. الفورميلا دي تقدروا تطبقوها برضك بطرق مختلفة، زي انتوا تلبسوا قميص، تلبسوا تي شيرت مثلا تحطوا على كتفكوا بلوفر على حسب، بس انا هنا لبستها بالطريقة دي عشان لازم البس حاجة تكون ضيقة تحدد الشيب بتاعي من فوق عشان ما بنش تخينة ككل يعني. وسادس اوتفيت معانا هو الاوتفيت ده، وده ممكن نلبسه بالليل اليومين دولت لما الدنيا تبقى ساقعه يعني، علشان في اوقات تبقى الدنيا فيها ساقعه. المهم ان البلوفر دوت هو خامته على اكريليك، فهو مش بيسخن الدرجه، فهو مناسب لليومين دول. وفي سوسته زي ما احنا شايفين كده، حاولت اعمل لها ستايلينج طرق مختلفه بس حسيت ان هو فيها شيء من الفلح كده فلغيت الموضوع ولبسته مقفول عادي. مش عايزه البس عليه اي سلاسل علشان حاسه ان هي هتلغي شكل الضفاير اللي فيها، مش عارفه هي باينه لكم ولا لا. فحطيت الشنطة، قلت الشنطة كفاية فيها سلاسل هي ذهبي، وضفت النضارة علشان احس ان الاوتفيت كده مش ناقصه حاجة، مع اني حاسة ان هو ناقصه حاجة، بس طبعا احنا مش هنقدر نزود جواكت في الجو ده، حاسة ان الدنيا لسه مش ساقعة للدرجة دي. ولبست اللوفرز عليه فيها بردك توكة. نسبيا حسيت ان هو نوعا ما كده بقى احسن شوية من ان انا البس سادة او من ان انا احط سلاسل، بس بحبه جدا البلوفر دوت علشان بحس انه بيظبط شكل الكتاف عندي جدا، ان انا كتافي ضيقه وساقطه شويه كده، فبحس ان هو شكله حلو ومختلف كده، بالذات عشان الضفير اللي عند الكتف. واخر اوتفيت بردك يعتبر حاجه تغيير بالنسبه لي، ان انا اول مره البس كارديجان يكون مقفول كده، بس انا الكارديجانات اللي كانت عندي كانت كبيره. ده بردك من السيرفت هول، هو واللي فات انا نسيت اقول لكم بردك كانوا السيرفت هول الاخيره اللي هسيب لكم اللينك بتاعها. بحس ان هو كلاسيك قوي كده وشكله حلو على البنطلون القماش، حاساهم شكلهم كلاسيك وشيك قوي من غير حاجه يعني. فعشان كده لبسته مقفول وضفت اللوفرز بردك ونفس الشنطه وحطيت الحزام، يعني نوعا ما من ان انا اعمل ديفاين كده للويست. بس كده مفيش حاجه تانية اقولها غير ان كل الفيديو تقريبا شاي بلبن وكده، علشان انا اليومين دولت مركزه ان انا اجيب بيزكس بالوان محايده، فعشان كده هتلاقوا الالوان كده، وده بالنسبه لي احسن علشان كل واحد يضيف الالوان اللي هو حاببها او يعمل ستايلنج للقطع اللي عنده، يعني يستوحي يعني ما يقلدش بالظبط او كده. وبس كده، اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وما تنسوش اللايك والشير وسبسكرايب للقناه. باي.